رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون صاد صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي